كاسكيط. هذه. خلينا ما جبتش تاع الكافي تاعك. هذيك شوكولاته. ماشي chocolat noir، chocolat normal. اعطيني بولشة. زيدي لي otra bolsa، ندير شوية judías verdes. حلي دينا، معليش تحلية. راهي تتحل. شبه هاد la tomate. لا، جيب bolsa ندو شوية منها. زيدي. مساء الخير عليكم الحباب، واش راكم؟ ان شاء الله تصيبكم la vidéo تاعي كامل بخير وعلى خير. نصلوا على النبي عليه افضل صلاة وسلام. راكم شفتوا البنات المحتوى تاع la vidéo تاع اليوم، ديتكم معايا راح تقضيت هكايا شوية شوية من كلش. منها شوفوا منها قضيان تاع زوج سمانات هكذايا، وتاني كاين عفايس هكا اللي كانوا يخصوني تاع هاد السمانه. تاني زدت خطفت هكايا شوية حوايج. Voilà، راهو كيما نقولوا راكم تشوفوا هنايا كنت شريت هكذايا un sac تاع la farine، هادي la farine complète، شريت un sac de 5 كيلو. هادي انايا تشد لي شهر ولا bon تشد لي شهر ولا شوية اكثر. شريت تاني un autre sac هكذايا تاع سميد الرطب. نقول لكم les prix. La farine هذيك تاع la farine complète شريتها 5 euros un sac de 5 كيلو. هذاك السميد تاني شريتو 5 اورو 50 5 كيلو. Voilà، هادي هي la farine normale هذيك البيضة، شريت غير deux paquets هكا تاع 2 كيلو، خليتهم هكا كاش ما ندير هكا شوية حلوة ولا. انا هاد la farine البيضة ما نحبش نكثر بزاف منها. ولا هنايا شريت هكايا les boîtes de jus تاع هاد la semaine، قلت لكم هذا قضيان بين الخضرة والفاكهه، وشوية عفايس هكذايا تاع سمانه. واحد كي ينوض الصباح هكذا قبل ما يروحوا دراري للمسيد وكامل يشربوا، من داك ما يحبوش يشربوا الحليب هكا يشربوا jus. Voilà. ولا هنايا تاني شريت هكا زوج قراعي تاع الخل، هادي تاني la farine complète. كنت مع الاول ما شفتش هذاك le sac تاع 5 كيلو، ومن بعد كي شفتو زدت ديت هذاك le sac. Voilà. وشريت هكا شوية مارغرين، شريت هادوما اللي راهم يبانوا لكم. شوفوا البنات باش نقول لكم نفهمكم حاجة، انا الطريقة تاعي à chaque fois عاد نفهمكم، وكما ندير لكم فيديوهات نفهمكم انا الطريقة تاعي تاع القضيان. وكيفاش نخبيه هكذايا في بيت الخزين تاعي وكامل. هدايا un sac de 5 كيلو تاع الكسكس تاني شريتو. هذا والله ما شفيت شحال شريتو، واقيل 8 اورو ولا 7 اورو، حاجة هكا. زدت شريت تاني les épices هادوما تاني، normalement كنت شاركت معاكم هكايا اللي كانوا قعدوا لي شوية كامل هكا، فرغتهم في البلارات اللي حطيتهم في الكوزينة. صافي زدت عاودت remplac يت هكا البيت الخزين. هاد البلارات هادوما كبار، il faut toujours يكونوا عندي في ال débarras bien sûr، بيت الخزين. Voilà، انا شوفوا كي نجبد حاجة من بيت الخزين تكون قعدت لي هكا شويه، toujours bon نجبدها ندخلها الكوزينه، و il faut نعاود ن remplacer هكذايا، نخبي نتماتيك عفايس جدد هكا يقعدوا لنا. شوفوا فاش مليحة هذا بيت الخزين كامل، ولا غير يجي نهار وين vraiment تصيبوه كيما نقولوا كي الحسنه، ça soit هكايا question de ravitaillement ولا question هكايا الخضره. دوك تشوفوا نولي لكم لهنا في الخضره، كي وريت لكم هذيك طوماطيش صغيره. نعطي لكم les prix تاني. الباذنجان شريتو تاني 1 اورو الكيلو. هاد الخيار هدايا شريت زوج نواع، شريت كيلو هكا من هدايا ال vert foncé وشريت واحد اخر vert clair، تاني شريتهم 1 اورو الكيلو. القارص تاني كنت شريتو 1 اورو الكيلو. الطوماطيش شريتها شوية غاليه، راهي 2 اورو، ما حبتش تحبط هاد الايامات la tomate، راهي غاليه. لهنايا شريت هادو castagnets، هادو كنت شريتهم 4.95 الكيلو، وهكايا شوية فاكهه. نعاود نولي لكم واش حبيت نقول لكم. شوفوا البنات، كيما قال لك واحد المثل، كولوا شوية وخبوا شويه. هذاك المثل اللي قال لك كولي شوية وخبي شويه، يتسمى يجي نهار وين ماشي غير question ماديا، هو صح مليح ماديا ومليح تاني شغل من داك هكا ما تقدريش، ما يكونش عندك الوقت باش تخرجي تشري، ولا هذيك الحاجة زعما كنويتيها باش تشريها ومن بعد هذيك ما تصيبيهاش قدامك. صافي مليح واحد ça soit يخبي في بيت الخزين ولا تاني ال congélateur. شوفوا انا ال congélateur بزاف معتمدة عليه، بزاف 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 معتمدة على ال congélateur. شوفوا كيما دوكا هذيك طوماطيش، هاد الطوماطيش هادية، هاد الشابة هادي لا شفتوها عناقد هكا، شريتها قريب 2 اورو الكيلو. شريت واحد 2 كيلو هكاك ولا 1 كيلو 800، هادوك خليتهم دوكاتيك spécialement la salade. وهذيك الشكاره اللي شفتوها طوماطيش هكا شوية صغيره، normalement دوك تبان لكم في la vidéo. هادوك شوفوا خليت شوية هكذايا باش نستعملها زعما ديك شوية في طياب الحصون، زعما هكا شوية شوربة ولا. وحبيبات هكا شوية نحيت كمشه هكذايا، غسلتها ونشفتها ونخبيها في congélateur. انا شوفوا من القضية نتاعي اللي نقضيه، ça soit تاع الخضرة هكا تاع سمانه ولا تاع 10 ايام ولا تاع 15 يوم، كاين toujours هكذايا شوية خضرة نحيها ونخبيها في congélateur. شوفوا par exemple القرعة نكون شريت هكا بزياده، نحي زوج حبات هكا تاع قرعه، نغسلها مليح، نكرطها، نشفها، نديرها في sachet، نخبيها في congélateur. تاني الطوماطيش قلت لكم نحيت حبيبات هكذا، ما خبيتش بزاف على خاطر هي غاليه، نحيت حبيبات هكا شوية تاني ودرتهم تاني في congélateur. تاني الفلفل كنت شريت هكا تاني بشوية زيادة هكا، تاني تنحيت كاش 6 حبات ولا 8 حبات. شوفوا لهنا هاد الطوماطيش اللي نوريها لكم، اللي باش غسلتها ونشفتها باش نخبيها في congélateur. دوكا هذيك اللي قعدت لي، اللي راهم في السلات bien sûr يروحوا الفريجيدير. قلت لكم واش كتب ربي، ما بين 10 ايام ولا 15 يوم، ça dépend واش ن consommer يو. وهذيك اللي وريتها لكم نديرها في congélateur. والقرعه تاني كنت هكذا نحيت زوج حبات خبيتها تاني في congélateur. شوفوا كي ندير هادوما ومن بعد هذيك الخضرة اللي كنت خبيتها من قبل هذا شحال، نجبدها نسبق بها ونعاود ن remplacer par exemple القرعة جديده، نعاود ن remplacer طوماطيش هذيك جديدة هكذايا. ولا غير شوفوا vraiment شغل ما تحسوا لها ماديا وتصيبوا روحتكم عندكم كل خير في دياركم. هذه هي الطريقة اللي vraiment il faut المراة il faut تكون vraiment فحله وشاطره وقافزه في دارها. هاي لك لهنا ويبان لكم الفلفل. هذا الفلفل هذا راني خليته هنا تاع الفريجيدير، ونحيت حبيبات هكذايا شويتهم في ال four، خليتهم بردو، تاني درتهم في congélateur. درت زوج حبات حموره ودرت قلت لكم حبيبات من الفلفل الاخضر. Voilà، وشوفوا دوكا ديك البنات تاني، دوك normalement نوري لكم. كنت تشوفوا شريت البنان، هذاك البنان الشباب خضر باش يشد لي السمانه كامل، شريته خضر باش يبدا يطيب لي بالعقل. وشريت واحد البنان هكايا شغل، شوفوا تشوفوا la peau تاعو شغل من الفوق يبان شغل طايب، mais بصح هي الحبة تاعو ماشي طايبه. هاوليك شوفوا لهنا نقيته وعصرت له القارص مليح وخليته يقطر ودرته هكذايا في الساشيات. دوكا تيك هدايا يروح ال congélateur. ندير les jus كامل راهم عندي، ام عندي les jus، ام عندي les fruits تاع اللي باش ندير بهم les jus. قلت لكم à chaque fois هكا زعما ديك نهار نصيب الخوخ نشري الخوخ اللي ماشي دوكا هذاك الخوخ الكبير شباب ولا شغل، نشري هذاك ال moyen هكذايا نخبي تاني، نغسلو مليح ونقطعو هكا في الساشيات نخبي في congélateur هكذايا. نصيب روحي كل يوم شغل زعما ديك نجبد هكا من congélateur ندير des jus naturels، وواحد يصيب على كل كيما نقولوا على كل على شهر كامل وعندك كل خير في دارك. هي شوفوا la façon برك تاع واحد يعرف كيفاش يخزن ويعرف وقتاش يشري قابر كي يكون هكا شي رخيص وعفايس ملاح كامل، كيما نخبو هكايا في ال débarras في بيت الخزين، كيما تاني نخبو عفايس هكا في congélateur. الحاصون انا الطريقة تاعي هديه من قديم الزمان هكذايا، صبت روحي فيها بزاف بزاف. إما هكايا البنات، نتمنى كنت تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. ما تنسونيش بهذاك ال j'aime bien sûr الا عجبتكم la vidéo، فضلا وليس امرا. واللي مازال ما اشتركتش في القناة نقولك جوزي يا اختي اشتركي، ماكش حتندمي. اما هكايا البنات نخليكم لهنايا ونقول لكم السلام.